السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا سؤال من عند أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. السلام عليكم عم مختار، ان شاء الله تكون بخير. سي مختار، هذايا موتور ركب جديد، دوب ما ركبناه حطينا له الزيت، حبينا نخدموه. كي خدمناه ظهر فيه الحس هذا. فما شكون قال لنا حس ال chaîne الحديد اللي تدور l'arbre à cames وال vilebrequin، وفما شكون قال لنا الحس هذا بتاع poussoir ات. بالله فيدنا سي مختار كان عندك معلومة وربي يبارك فيك. مع العلم راهو الحس هذا يقوى ويتنحى، يقوى اقوى من هكا يولي ويتنحى ساعات ما عادش نسمعوه. بارك الله فيك. تو بعد ما سمعنا السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هو الصوت هذا اللي موجود في المحرك، كون ال double arbre à cames في ال 1.6 HDI فيهم chaîne حديد، catène حديد تربط ما بين اثنين arbre à cames، ما بين الاثنين تاع ال arbre à cames، ما بين زوز ال arbre à cames ات، فما chaîne حديد تربط ما بيناتهم. ال chaîne حديد هذه يلزمها تكون ديما مكبوسة، تكون ساعات احيانا مرخوفة وهي باردة، يعني وهي ساكتة وهي طافية، مجرد ما تشغل المحرك يطلع لها زيت تسكت. هذه فيها عيب، كونها في المشكلة انه هو الموتور هذا مستهلك شوية، يعني ال chaîne تاعو خادمة شوية، وهم احنا ما عندناش ثقافة التغيير هذيك نتاع يعني كل شيء في وقته. احنا نبدلوا الكاتينة البرانية والكاتينة الداخلية ما نبدلوهاش. ليش؟ لأن فيها مشكل كبيرة وممكن يحل الموتور وتولي له مشاكل ويسبب له قلق، والتصليح يولي مكلف وما عادش يرجعوها كما كانت. الصوت هذا اللي عندك هو موجود في الكاتينة أكثر شيء، الكاتينة وال tendeur ات نتاعها، يعني الكاتينة والشدادات نتاعها، اللي هي ال chaîne distribution نتاع الارباكامات والتوندرات نتاعها. وطبعا ال poussoir ات يتاثروا. علاش؟ لان الزيت وقت تولي الشكشك الكاتينه فما تسرب نتاع زيت خارج من ال tendeur، يعني فما نقولوا احنا fuite، فما زيت مش محصور باش يمشي اكثر شيء لل poussoir ات للارباكامات، فيقعد فالت من الزيت هذاك، كي يفلت يولي ينقص ضغط الزيت على ال poussoir ات، يسبب مشكلة أخرى اللي هي تكتكة في ال poussoir ات. المشكل هذا ما يتحل إلا بطريقة تغيير بعض الحاجات اللي هم تو باش نوريهم لك في الفيديو بعد ما نكمل من كلامي، لأن صارت معنا هذه المشكلة هذه في محرك سيارة، وصلحنا فيها حاجات وبدلناهم والحمد لله الصوت تنحى ما عادش فيها حتى شيء، لأن صوت المحرك ال 1.6 HDI يبدا ناعم وما فيش التكتكه هذيك نتاع الكاتينه، بالاخص تلقى فيه تكتكه نتاع poussoir ات، الكاتينه لا، اللي هي chaîne distribution نتاع البركامات. ها باش نشرح لك انا الحاجات اللي غيرناهم وشنو لازمك تعمل، واذا كان انت مازال المحرك في ال garantie او في يا ترجعوا المولاها، هو يخسر عليه الموتور يعطيها لك السياره تخدم، كما عملنا هذايا احنا للسيد هذايا خسرنا عليها وخساره كبيره، هي مش شويه، يعني فيها يد عامله وفيها قطع غيار، قطع غيار الا الاصليه، اذا كان مش تركب مش اصليه ما عملت شيء. ولهذا شفتها مع المحرك، ولا يغير لك محرك اخر وترتاح، لان فيها خدمه، راه مش هكاك. ها باش نوريك شنو اللي غيرنا وشنو اللي لازمك تعمل. تو ما سمعتوا الصوت هذاك اللي انا وريته لكم في الفيديو الاول. كيف حلينا؟ لقينا ال chaîne هذه طويلة وهذه وهذا مكسر. هاو ريت كيف يجي، المفروض يجي كما هذا، انت من جهتين فيه tendeur، من جهتين فيه الدفاف هذا. هذا هو نتاعها مكسر، هذا نتاعنا احنا مش نتاعها. هذا لقيناه فيها، ريتو جهة برك راكبه، الجهة الثانية مكسرة اللي هي من هنا. شوف هاك علاش تعمل هكا التشكشيكه هذيك، لان هذا يجي في الوسط هنا باش تسكت هي ما تعملش الصوت. ولهذا كي تكسرت هذه، كي تكسرت ولا تعمل في الصوت. علاش؟ لان ما عادش تسكت ال chaîne، ما عادش تسكت السلسلة هذه باش ما عادش تعمل صوت، لان هذا اللي يدزها. شفتوا كي تكسرت؟ المفروض تكون كما هذه بالضبط. هذه مستعملة عندنا قديمة وهذه كانت راكبه فيها. هذا هو اللي باش يعمل فيه الصوت نتاع الموتور نتاع 1.6 HDI. يعني اول ما خدمناها المرة الاولى، شغلنا الموتور المرة الاولى، طلعت لمبة الزيت ما تطفاش، وممكن هي اللي كانت السبب، لكن قبل ما نحلوها ما كانش لمبة الزيت تشعل بالكل. ولينا بدلنا كمان هذه بلاستيك، ما هي بلاستيك، يعني يمكن كانت تتنفس من هنا او من هنا ولا حاجه. كملنا بدلناها وباش ولت لمبة الزيت تطفى. والمرة الاولى التشكشيك ما تنحاش، حتى بعد ما غيرنا هذوما تشكشيك ما تنحاش. كيف بدلنا كمان، نحينا carter ونظفنا وبدلنا هذه البلاستيك، التشكشيك تنحى واللمبه نتاع الزيت طفات وكل مشى مليح. هو انا ونسمع المحرك كيفاش يخدم. خدم. تجاري تاعنا ترى. هذه ال chaîne تاع l'arbre à cames ولا culbuteur ولا poussoir culbuteur. ال chaîne نتاع l'arbre à cames ولا ال culbuteur نتاع البوسوارات. ال poussoir هي غادي هي. تو بعد ما كملناها وكل شيء خدمناها، شوف فيها صوتها ما شاء الله، لكن العملية خذت منا شوية وقت، شوية تنظيم وشوية تنظيف باش تجي حاجة يعني سهلة وبسيطة وتجي خدمة نظيفة. نشوف فيها إن شاء الله. ولا هيك مازالت تو كي خدمناها مازالت باردة، تسخن يمكن تصلح الصوت أحسن من هيك. هذه رقم الشداد او السلسلة، يعني chaîne distribution، السلسلة ولا الشداد نتاعها، يعني ال chaîne وال tendeur نتاع l'arbre à cames الفوقانيه. هذا الواحد نتاعها اللي غيرناهم باش الصوت ولا ناعم ولا هيك. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.